هاي كنا تظاهر سلمية حاليا امام المحافظه، صار اشتباكات بين الشرطة والمتظاهرين، فاجا واحد من الشرطه، ما ادري، انا بس درت وجهي صارت اجتني ضربه، ضربني بالعصا على راسي، وقعدت انا بعد ما ادري شو صار. هاي استوني قاعد. اخواتكم وبعدين توديهم هاي السوالف. شارع قطع الطريق المؤدي الى مجلس محافظة ومحاسبه الاعضاء مجلس محافظه، قاموا قوات السوات وقوات المقاومين بضربنا وقمع المتظاهرين، واستعملوا العنف معنا كي لا ندخل الى المحافظه، نعلن الثورة عليهم ونعلن عن فسادهم الذي يجري داخل المحافظة. اعتداء اليوم اللي مر على جميع منسقيات العراق، على عموم المحافظات، اليوم كل المحافظات كانت موجودة بالديواني. هذا الاعتداء اوعدكم انه ما راح يمر، راح تكون لنا رده فعل جماهيريه، وراح نبقى محافظين على الاطار السلمي. احنا ناس سلميين، احنا ناس ندعو الى البناء، الى بناء مؤسسات الدوله، وهؤلاء يدعون الى الفساد، يدعون الى قتل المواطن واهانه المواطن وعدم احترام المواطن. هؤلاء فقدوا شرعيتهم، وان شاء الله القادم من مصلحة المواطن.